تيجي اقول لكم على شويه معتقدات محتاجين الناس فعلا تطلع منها. الست اللي راحت تولد مش طالعه مصيف، يعني مش محتاجين كميه الناس دي كلها محمله في عربيه ميكروباص تنزل قدام العياده او المستشفى. معظم الستات بتبقى عارفه وجع الطلق، واللي مش عارفه اتحكى لها. يعني وجع الطلق بيعادل وجع كسر 20 عظم. لما الست تيجي تولد كلنا بنبقى عارفين ان هي لازم تتوجع، فما فيش داعي ابدا ان الكل يستغرب وكل شويه ينادي الدكتور اصلها تعبانه. كلام كده في سركم، البيبي لما بيتولد بيبقى بتاع دكتور الاطفال، ما عادش بيبقى بتاعنا خلاص. طب اقول لكم على معلومه لسه جايه من مصدرها. دكتور النساء مش لازم يبقى تخين وعضلات عشان يقدر يولد الحالة. احنا مش بنقعد نشد في البيبي خالص، هو بينزل لنا واحنا مجرد بس بنقابله. الناس اللي شايفة ان اهم حاجة في القيصرية شكل الجرح الخارجي، الحاجة اللي ما نقدرش ننكرها ان البيبي كان في الرحم، ما كانش فسفوسة على الجلد. يعني احنا اهم حاجة عندنا الرحم مش الجرح الخارجي خالص. على قد اهتمامنا بكل تفصيلة وقت القيصرية، بيبقى الأهم عندنا تقفيل الرحم أثناء القيصرية ومنع النزيف أثناء أو بعد الولادة. بس ده ما يمنعش إننا نديكي الحتة اللي أنت بتحبيها ونقفلك الجرح خياطة تجميلية. ما تيجي كده ندي الخلاصة ونقول آخر الكلام، بلاش عمليات شد البطن وإزالة الدهون أثناء القيصرية. ولو أي حوار من دول قابلكوا وقت الولادة اعملوا له فولو.